السلام عليكم متتبعين ومتتبعات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا في احوال جيده. ودائما نعجبكم لا فيديو ديروا لايك واشتراك وبارطاجوا مع العائله ديالكم والاصدقاء ديالكم. اليوم غنشارك معكم واحد الكيكه اللي كتجي هشيشه ديال الشكلاط. كما كتشوفوا عندي 4 بيضات متوسطه الحجم صافي. وهنايا عندي كاس السنيده. مكونات غنحطهم لكم في صندوق الوصف صافي. ونخلط هذيك السنيده مع البيض، يعني كيكه كتجي هشيشه وزوينه. هنا عندي كاس ديال الزيت ما عمرش بزاف. صافي عندي هنايا الطحين على حسب حتى تجمع لينا الخليط مزيان. خص الدقيق يكون مزيان، يعني ديال الكيكه والحلاوي. هنايا عندي كاكاو، جوج معالق كبار د الكاكاو. وعندي هنايا 3 الخميرة د الحلوى. عندي هنايا معلقه كبيره د الخل، يعني الخل كيساعد على الهشاشه ديال الكيكه. مهم راه هاد الفيديو راه سرعته شويه باش ما يجيكمش طويل بزاف. عندي هنا ياغورت تضامن كي ساعد على، يعني كيرطب لينا الكيكه تكون هشيشه. صافي كنخلط مزيان. صافي هنايا كنجيب المول، كندير ليه شويه د الدقيق، وكندير هذاك الخليط ديالنا في المول. صافي ملي كنكمل كنخليها طيب على خاطرها، درجه الحراره متوسطه. بالنسبه لهاد الكاكاو البنات راه شريتها غير ب5 دراهم، راه زوين بزاف. صافي هنايا هندوز نصوب واحد لاكلاص اللي كيجي واعر بزاف. بنادم هاد الصيف كيبغي شي حاجه تكون بارده. كما كتشوفوا هنايا عندي بودره الشكلاط كيصوبوا به لا كريم كما كتلاحظوا. عندي هنايا كاكاو، عندي جوج معالق ديال الكاكاو كبار. وعندي هنا 3 المعالق كبار د سكر كلاصي. انا اختاريت ندير سكر كلاصي احسن. صافي ومن بعد هنا عندي اطرة الحليب. وهنخلط بالخلاط الكهربائي. صافي نبقى نطلع في هذا لاكريم مزيان. شكرا بزاف ليكم كاع على التعاليق ديالكم، راه كنقراهم. وما تنساوش تفرجوا في الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الطريقه ديال الكيكه وديال لاكلاص. وإلا عجبكم طبعا بارطاجوه مع الاصدقاء والعائله باش تعمل استفاده من بين الناس. صافي هنا كما كتشوفوا ها هو لاكلاص ديالنا بعد ما سالينا من الخلاط ديالو. هنايا عندي هذا المول ديال المكه كنديرو فيه، كنعمرو بالداخل بشويه الكركاع كيجي واعر صراحه. بحال هكا كندير ليه شويه الكركاع، كنفرتس شويه غير هنايا. نتوما الا بغيتو ديروا ليه الكركاع، الا ما بغيتوش بلاش ديروا ليه شي حاجه اخرى ولا خليوه غير عادي.
صافو كنعمر هذاك المول ديالي بحال هكا حتى كنجيب السلوفان كنديروا ليه بحال هكا باش نديرو في الفريغو. بالنسبه للمده 48 ساعه ولا على حساب حتى يتجمع لكم مزيان، يعني يولي نيت مكلاصي. بالنسبه للكيكه البنات ها هي جات واعره بزاف، انا بعد من صنف النظر ديالي عجباتني، جات هشيشه. اما بالنسبه لهنايا راه قلت بالنسبه للكاسكروط قلت نصوب شويه ديال المسمنات. بالنسبه لطريقه المسمن راه ماشي اول مره شاركتها معكم بزاف المرات في القناه، قلبوا غير على طريقه المسمن غيطلع لكم. بالنسبه للبنات لهذا الفيديو راه 2 الليل وانا كنمونطي فيه. مع الويفي كيكون بالليل خفيف، داكشي علاش. بالنسبه للمسمن يعني ما درتش شي كميه كثيره بزاف، درت كميه غير قليله.
وبالنسبه لهنايا البنات غندير لاصوص ديال الشوكولا اللي غندير كنعمر به الكيكه ديالي. من بعد ما طابت عندي هنايا سكر كلاصي وعندي كاكاو. صافي غنخلط مزيان. غنضيف الحليب، سيطرة الحليب. صافي البنات من بعد ما خليته فوق الفران ها هو رجع زوين بزاف. وصافي نبقى نخلطو بحال هكا ونديرو ديريكت على الكيكه ديالي، ولكن خص الكيكه تكون يعني تكون بارده بحال هكا. كما كتلاحظوا من الجنوب راه زوقتها غير بشويه ديال يعني هذاك ديال الشكلاط. بالنسبه على حسب اختيار ديالكم، بغيتو تزوقوه زوقوه، ما بغيتوش على حسب الذوق ديالكم. صراحه انا عجبتني بزاف بزاف. صافي وهنايا هنزوقو شويه في الوسط بهذا الخاص ديال الكيكه. بالنسبه للبنات لاكلاص ها هو جا واعر بزاف. من بعد ما خليته حتى تلجنيت مزيان، نهار واحد كليناه كامل. جا بنين وكنتمنى دائما دعموني. شكرا بزاف. صافي هنايا هنقطع شويه. جبت بصير هو داك الكركاع اللي درت ليها البنات جا واعر بزاف، حتى المذاق جا هائل. كنتمنى تعجبكم الطريقه ديال المسمن وحتى الكيكه. صافي وهنايا ها هو المسمن اللي شاركت معاكم جا واعر بزاف كما كتلاحظوا الملوي. هذه ماشي اول مره كنشارك معكم طريقه المسمن، ديجا شاركتها في القناه. شكرا بزاف ليكم. صافي وها هي الكيكه حتى هي، وبسلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.